شنو غدير دابا؟ اخر فيديو للمرحوم. المرحوم برايدر. خويا دابا غادي نحاولوا نقزوا هاد الحجرات. جوج ديال الحجرات تقريبا العلو ديالهم 12 سنتيمتر في الاولى، الثانية تقريبا واحد 20 سنتيمتر. ونشوفوا كي غيدير هاد التنقيزه هادي، واش غتكون موفقة ولا غادي ناكلو كسكسو. المهم ال casque بعدا راه assorti مع ال type ديال l'activité اللي غيدير. انبضرات نعم اسيدي، كلشي كاين، خصها المهارات الدراري. ويلي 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 وناري ناري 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 ناري. ايا فكتي مخباتش، واش عرفتي كي درتي؟ عرفتي كي درتي؟ راه مصروع داكشي. ياك والله الا صرعتي. سير سير عاود شوية. انت راه حسيت براسك تهزي. ويلي عاود عاود. في الاول كان كيسحبنا هاد الحجرة هادي كاع ما غادي تثبت. هادي ما دازتش كيما الاولى، ولكن ça va ça va. هنا من بعد ما تحمست وحسيت بالادرينالين طلع، بغيت نطلع ال niveau. المشكل كان ان ديك الحجرة ما كانتش ثابتة مزيان، و la moto هبطات مايلة للجنب. جاب الله جاني ال réflexe وكاليتها برجلي. حجره فيك تاكد. عاود عاود. حجره باقا فيك. fixe. كي جاتك هاد اللعيبة اللي درت؟ واه كتخلع فاش كتهز. ويلي كيدور لك ال guidon شوية. كتحس بحال راه طايحة تقلب، ولكن حتى حاجة من داكشي ما حقيقية. غير كتحط des suspensions كيهبطوا في الارض، كتلقى راسك مستابيلي، كتلقى راسك à l'aise. واسيدي مزيان. ولكن راه congratulations، كلشي كلمة للجمهور. القلب كتحس بالقلب كيحيا، كيضرب. يا سلام. à l'aise. هنا بغيت نجرب ال elephant turn، mais غلبات عليا la moto وحطيتها بشوية عليها. الله. هنا غادي ندير واحد الغلط، الا عرفتيه صحابني كنعاونك. commenter ليا لتحت شنو هو الغلط اللي درت. نيت راه باغي نجرب واحد اللعيبة، عرفتي مرك على l'embrayage وباغي يتفيكس. باغي نجرب واحد اللعيبة. غدير داكشي اللي كيقولوا في يوتيوب. جرب من الحور. لا لا، بغيت نجرب واحد اللعيبة اخرى. ايه شوف واش تقدر تهزهم من تما. شتي انا قبيح واعر، عندي شي حوايج، عندي قوة خارقة كثيرة. سهل من هذيك اللعيبة très bien، très bien ديال الظهر وديال très bien. هذاك الشيء ديال البنات.